بسم الله، ده جنط عربية متلحم ومعمول فيه شغل ومتكمل باللحام وبيتلحم بأكسجين والكلام ده. وبيبدأ إن هو يتركب على مكنة خراطة كده ويستعدل. يعني أنا شفت كمان في جنود بيكون فيها حتت مش كاملة وبيكملوها باللحامات. طب أنا دلوقتي أو واحد اشترى عربية، إزاي أتأكد إن الجنود دي سليمة؟ يعني ده اللي بيتم فيه هنا بيتصلح وبيتلحم، وادي الشكل بتاعه بعدين، وبعد كده بيدهن، واللي بره ده كده يترش بس اللحام نفسه مش هل ليه علاقة بضعف الجنط ويترش كده وتمام؟ ايه ده بقى السهولة دي كده؟ ممكن اي حد عادي يلبس كده في طقم جنوط ممكن، او ترش بقى زي الفل.